لا يحمد يا كامل العمل يا للنعم والجلال. وقال من الذين معرفة ما يأتيه كان نار ولا يسأل سعد فإنه لن يحضر رجل كذب ذلك نارا وقلب فيهما أن يكون إشغال نظره وإعمال في محاولة الإحاطة بما لم يكلف وما رضى الإيمان بالقوة فيسلك سبيل العافية ويأخذ بالمجموعة الواسعة ويلزم الحجة الواضحة والجادة السافلة والطريق الآنسة. فمن خالف ذلك وتجاوزه إلى الغمط بما أمر به والمخالفة إلى ما ينهى عنه يقع والله في بحور المنازعة وأمواج المجادلة. أيها المسلمون، جاهدوا النفوس على التمسك بهذا الأصل العظيم من أصول الأدب والسلوك. ومن جاهد نفسه على ترك الاشتغال بما لا يعنيه فآجره مولاه وبلغه ما تمناه. قال مورخ العجلي: أمرها في طلبه منذ كذا وكذا سنة لم أقدر عليه ولست بتارك طلبه أبدا. قالوا: وما هو يا أبا المعتمر؟ قال: الكف عما لا يعنيني. وقال أبو ليث السمرقندي: ويقال أصل الورع أن يتعاهد المرء قلبه لكي لا يتفكر فيما لا يعنيه، فكلما ذهب قلبه إلى ما لا يعنيه عالجه حتى يرده إلى ما يعنيه، وهو أشد الجهاد وأفضله وأشرعه لصاحبه. جعلني الله وإياكم ممن تفكر فيما يعنيه وترك الاشتغال بما لا يعنيه وأقبل على ما يقربه إلى ربه ويديه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه ويا فوز المستغفرين. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإمعانه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه كان في غاية والهدى. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، ومن صور اشتغال المرء بما لا يعنيه انتصابه للفتوى والأحكام وتصدره للإفادة في العلوم الشرعية وهو ليس بأهل لذلك، فيتكلم في الدين بلا علم ويحدث بلا علم ويفتي بلا علم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ومن تكلم في الدين بلا علم كان كاذبا وإن كان لا يتعمد الكذب. أيها المسلمون، نزهوا قلوبكم وجوارحكم عما لا ينفعكم، فإن العبد إذا شغل بما لا ينفعه انصرف عما ينفعه فتحققت خسارته وعظمت ندامته. قال ابن القيم في كلام جليل متين بديع: كما أن الإنسان إذا اشتغل بالتكلم بما لا ينفع لم يتمكن صاحبه من النطق بما ينفعه إلا إذا فرغ لسانه من النطق بالباطل. وكذلك الجوارح إذا اشتغلت بغير طاعة لم يمكن شغلها بالطاعة إلا إذا فرغها من ضدها. فكذلك القلب المشغول بمحبة غير الله وإرادته والشوق إليه والأنس به لا يمكن شغله بمحبة الله وإرادته وحبه والشوق إلى لقائه إلا بتفريغه من تعلقه بغيره. ولا حركة اللسان بذكره والجوارح بخدمته إلا إذا فرغها من ذكر غيره وخدمته. فإذا امتلأ القلب بالشغل بالمخلوق
لم يبق فيه صوم فمن صلى عليه الصلاة واحدة فصلوا عليه آمين.